كونه أرخص آيباد رسميا من أبل بعام 2021. الآيباد بجيله التاسع، هل هو بالفعل آيباد كويس؟ هل ينفع للدراسة عن بعد؟ هل ينفع لإتمام المهام؟ هل ينفع لمشاهدة المحتوى؟ ولو قارنته مع الآيباد الثامن وأيضا الآيباد ميني كونهم نفس الأسعار وحول بعض، مين اللي بيفوز ومين اللي بيعطي أفضل أداء؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. دائما خليكم متابعين، وأكيد بتشوفوا كل التقنيات الجديدة والمقارنات وبكل أمانة وبدون مجاملة للشركات. وبسم الله مع الآيباد التاسع. آيباد الجيل التاسع يجي بتصميم نفس فلسفة التصميم اللي شفناها مع الآيباد في الجيل الثامن والسابع. حواف سميكة مصنوعة من الألمنيوم القابل لإعادة التدوير بنسبة 100%. الكلام يعني أن المواد نفسها اللي أبل قاعدة تستخدمها هنا هي أجهزة سبق وفككوها، وأيضا مواد أعادوا تصنيعها عشان تصبح مواد يستخدموها هنا. نهاية الفيديو ترى بعطيكم الإيجابيات والأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل، فتابعوني. كاميرا خلفية في الزاوية موجودة، وواجهة أمامية بالتصميم التقليدي مع زر للقائمة الرئيسية، مع حواف عريضة على اليمين واليسار وفوق، وبرضه البصمة موجودة في الحافة اللي تحت التاتش اي دي. ومعروفة هذه البصمة باستجابة عالية مع التطور الكبير اللي صار خلال آخر 7-8 سنين. سماكة الآيباد 7.5 ملم، وزنه حوالي نص كيلو، وتقريبا من ناحية الاستخدام إذا تعودتم على تصاميم الآيباد الكلاسيكية ما راح تلاحظوا أي فرق جوهري من هذه الناحية، بل إنه نوعا ما متطابق مع الآيباد الثامن بشكل جدا كبير. فعليا ما حتفرقوا بينهم إلا لو دققتوا بزيادة. المعالج في هذا الآيباد هو ال A13 Bionic. A13 Bionic معالج طلعته شركة أبل عام 2019 عشان يكون عندكم فكرة، وهذه أحد أسباب جعل هذا الآيباد أرخص من باقي الآيبادات البرو، الإير، وأيضا الميني اللي تحوي على معالجات يا ال 14 يا ال 15. المعالج اللي هنا شفناه في هواتف زي الآيفون 11 سابقا، ولا يزال واحد من المعالجات القوية في السوق. المعالج سداسي الأنوية بمعمارية ال 64 بت مع وحدة معالجة عصبية نيورال انجن. المعالج أيضا يقدم كفاءة عالية للاستخدام اليومي للتطبيقات حقة التعليم زي مدرستي، وتصفح ملفات ال PDF بكفاءة عالية. برضه حيكون مناسب للاستخدام المتوسط، يعني تطبيقات تحتاج معالجة زي الأدوبي فريسكو للرسم والتلوين، وتطبيق الأدوبي كابتشر واللي يوفر أدوات احترافية لتعديل وتصميم الصور، وغيرها من التطبيقات الأخرى. نعم، على نفس هذا الآيباد. بس قبل ما أفصل أكثر، إذا جيتوا حطيته تحت المجهر من ناحية قوته بالأداء مع الآيباد الثامن ومع الآيباد ميني الجديد، كيف بيكون الأداء؟ في اختبار الجيك بنش 5 قارنت هالجهاز بشكل مباشر مع الآيباد ميني الجيل السادس الجديد والآيباد الجيل الثامن اللي نزل السنة الماضية. في اختبار النواة الواحدة، آيباد الجيل التاسع حصل على 1331 نقطة، أما الآيباد ميني أداؤه أعلى فحصل على 1600 ونقطتين. فرق الأداء ما بين الآيباد التاسع والآيباد ميني ليش؟ لو أخذنا أنه هذا في معالج A13 Bionic حق 2019، والآيباد ميني جاي فيه معالج مخفف نوعا ما من معالج ال A15 Bionic اللي نزل عام 21. أما لو قارنت الآيباد في نفس الجيك بنش مع آيباد الجيل الثامن، فهنا الآيباد التاسع مرة ثانية 1331 نقطة، أما آيباد الجيل الثامن فجاب 1110 نقاط. في اختبار الأنوية المتعددة، الآيباد بجيله التاسع حصل على 3277 نقطة، أما الآيباد ميني ف 4358 نقطة. هنا لازم أوقف وأوضح، إذا الآيباد ميني في المهام المتعددة حيكون أداؤه أفضل، حيعطي فارق ممتاز من ناحية الأداء إذا قارنا الاثنين مع بعض. فإذا الاستخدامات العادية والأمور الطيبة اللي ذكرتها من ناحية المنصة ومشاهدة محتوى لسه أتكلم عليها مع الشاشة، وأيضا أمور الأشياء الخفيفة من معالجة الصور، حنعرف أن الآيباد الجيل التاسع بطل. أشياء أكثر دقة 4K، معالجة فيديوهات وغيرها، الآيباد ميني بطل. بس لازم أكمل الآيباد الجيل التاسع مع الآيباد الجيل الثامن في تعدد الأنوية. شلون؟ الآيباد الثامن حصل على 2316 نقطة، وأذكركم إنه الآيباد التاسع حصل على 3277 نقطة، فأيضا فارق واضح. وهنا لازم أقول إذا عندكم جيل ثامن، ترى حتى لو في هذا الفرق اللي أنتم شايفينه لا يعني إنه وجب التغيير أبدا. حدثوا الآيباد للآيباد OS الجديد
واموركم طيبه باذن الله. وايباد الجيل التاسع نعم تفوق بشكل ملحوظ على الايباد حق الجيل الثامن، والايباد ميني تفوق عليهم بوضوح. هنا يبغى لكم تحددوا الاحتياجات اللي تبغوها، تبغون توفروا في السعر مع الايباد بتصميم تقليدي واللي هو الايباد التاسع. هل تبغوا اداء وشاشه اصغر وافضل كاداء مع سعر اعلى؟ عندكم الايباد ميني. دحين لو جينا للالعاب واختبرنا لعبه ببجي، اشتغلت على الاعدادات حقت الاتش دي ار مع تفعيل وضع الاطارات العالي، وعطت كفاءه واستجابه عاليه في تجربه لعبه الكول اوف ديوتي موبايل، اشتغلت باعلى الاعدادات وبكفاءه عاليه. إذا حتى الآيباد بجيله التاسع ممتاز لكثير من الألعاب وبيعطيكم الأداء المقبول الممتاز. طبعا إذا أنتم متحملين أنكم تسووا اللعبة بآيباد أكيد الخيار لكم، هذا أمر جدا كويس. وأكيد في نقطة إضافية أحب أنوه عليها، وهي أن تقدروا تستخدموا يد تحكم بلاي ستيشن 5 والبلاي ستيشن 4، وتقدروا تستخدموا يد الإكس بوكس بكل سهولة على الألعاب لو كانت تدعمها، يعني اللعبة تدعمها، لأنه الآيباد بجيل التاسع يدعم أيادي اللعب هذه، شيء مرة رايق. تخيلوا عندكم آيباد ويد بلاي ستيشن تضبط مع بعض صح. ومن ناحية تطبيقات الواقع المعزز، فآيباد الجيل التاسع والآيباد ميني كلهم امورهم كويسه، لانه اصلا ما فيهم الحساسات اللي تعطي عمق اكبر اللي هي اللايدار، واللي تعطي تمكين اكثر لتطبيقات الواقع المعزز. فهنا التجربه مع الايباد ميني حتكون مره رايقه ومقبوله، وما فيها التطور المتقدم زي اللي موجود في نسخ البرو وايضا نسخ البرو الكبيره. طريقه تواصلكم مع الايباد من خلال الشاشه، فهالشاشه هل هي كويسه ولا لا؟ لا ما خربتها. اوكي، الشاشه حجمها 10.2 انش، هي من نوع الاي بي اس، مسماها ريتنيا ديسبلاي. الشاشة تجي بدقة 2160 في 1620 وتمتلك 264 بكسل لكل انش. ايضا تدعم تقنية الترو تون ومعدل السطوع فيها يصل ل 500 نتس. الشاشة جودتها جيدة جدا، تقدم الوان طبيعية وسواد يؤدي الغرض في كافة الظروف. ومن تجاربي مع شاشات اخرى في نفس هذه الفئة اقدر اقول لكم انها ما راح تخيبكم. ايضا نقطة احب انوه عليها، اثناء مشاهدة المحتوى راح يبان اطراف سوداء من الاعلى والاسفل، هذا شيء طبيعي كون انه ابعاد المحتوى المنتشرة هي 16:9 والايباد هذا ابعاده 4:3 حسب أكثر المواقع. الآيباد هذا يدعم الشحن السريع بقدرة 20 واط، والشاحن يجي في نفس العلبة، والبطارية بحسب آبل تعطي عمر 10 ساعات من التصفح أو 10 ساعات من مشاهدة المحتوى. طبعا هذه النسخة هي نسخة الواي فاي، وراح تكون أقل بفارق بسيط لنسخة الشريحة. من ناحية الإكسسوارات فأكيد الآيباد بجيله التاسع يدعم قلب الآبل بنسل بجيله الأول، ويتم اقترانه وشحنه من خلال منفذ اللايتنينج، نفس المنفذ حق الشحن اللي موجود هنا. برضو لوحة المفاتيح، الكيبورد حقة الماك تشتغل عليه، والماجيك ماوس تشتغل عليه بدون أي مشاكل. وآبل توفر إكسسوارات رسمية له زي السمارت كيبورد وكثير إكسسوارات بلوتوث من الطرف الثالث تتوافق معه. الآيباد بجيله التاسع يمتلك كاميرتين، الخلفية واسعة بدقة 8 ميجا بكسل، الأمامية لأول مرة واسعة جدا وتجي بدقة 12 ميجا بكسل، تعتبر نقلة مقارنة بالجيل الماضي اللي هو 1.2 ميجا بكسل. من ناحية تجربة التصوير فالكاميرا الخلفية تقدم جودة وتفاصيل مقبولة، الألوان حارة وسحب الإضاءة جيد، وبشكل عام تؤدي الغرض، خصوصا لو حطينا في حسابنا إنها في جهاز لوحي. برضو الكاميرا تدعم تصوير فيديو بدقة 1080p و30 إطار في الثانية، تقدم جودة جيدة وتثبيت معقول. من ناحية الكاميرا الأمامية هنا نيجي لشيء مرة رايق، الأداء حقها شوفه مرضي سواء للسيلفيات أو تصوير الفيديو، ولكن في شيء اسمه سنتر ستيج. سنتر ستيج ترجمتها اللفظية منتصف المسرح. الخاصية هذه تخلي الكاميرا تتبعكم وانتم تتحركوا خلال الاجتماعات وغيرها. يعني لو عندكم ولد في المنصة وقاعد على الايباد، اعرفوا انه اذا تحرك الكاميرا بتتابعه، فانتم يبيلكم حاجتين. اول شيء طبعا تعرفوا انه مجاله في الحركة كويس ورايح وجاي وقاعد يتم تتبعه في مكان جيد، والايباد محطوط مكان كويس عشان ينشاف. النقطة الثانية اللي لازم تتنبهوا لها، مو يكون الايباد موجود في زاوية اذا تحرك الولد الكاميرا تابعته وانتم كشفتوا وبانوا الامور اللي انتم قاعدين تسووها. اوكي، امور طيبة. وهالكاميرا هذه تعتبر جدا ممتازة، شفناها في انظمة سابقة زي سيسكو ويبكس، وشفناها في اجهزة من نفس الشركة حقت سيسكو. الحين ابل حطتها في اكثر من جهاز. الهدف من هذه الكاميرا تمكين اكثر لاجتماعات افضل، وطبعا الاجتماعات عبارة عن صورة وصوت، فالصورة وشفناها وامورها طيبة. اما من ناحية الصوت فالجهاز يمتلك نظام صوتي ستيريو، وبعد التجربة عطى صوت جيد جدا وصوت جهير مقبول. ايضا يمتلك ميكروفون ثنائي وراح يعطي تجربة تؤدي الغرض في المحادثات الصوتية وايضا في المرئية. النظام التشغيلي على الايباد هو الايباد او اس 15، يعتبر نظام تشغيلي خفيف سلس ممتاز بالمزايا اللي يقدمها. برضو النظام شبيه بشكل كبير بواجهة الماك من ناحية القوائم،
برضو النظام صار يدعم مزايا عديدة زي التدوين السريع والترجمة السريعة ودمج الويدجتس الاختصارات اللي على سطح نفس الشاشة مع التطبيق في الصفحة الرئيسية. برضو يدعم ميزة الفوكس اللي كان اسمها تقريبا do not disturb. فوكس يعني ركز، ولكن نصيحة يا جماعة، فوكس ميزة مرة رهيبة، بس إذا ما دخلتوا وتعمقتوا بس بقراءتها وفهمها وحطيتوا أكثر من أسلوب للتركيز للفوكس ما حتستانسوا فيها. بس لو سويتوا هالموضوع بيفرق معكم بشكل مو طبيعي. الجهاز يدعم البلوتوث 4.2 والواي فاي بالتردد الثنائي بسرعة تصل لل 866 ميجا بت في الثانية. برضو يدعم النانو سم وشريحة الاي سم، ونسخة الاي سم لا تدعم ال 5G على الايباد بجيله التاسع. من ناحية السعة التخزينية فالجيل التاسع صار يتوفر بسعتين 64 و256 عكس الجيل السابق اللي كان 32 و128. عن نفسي إذا تبوا ترتاحوا خذوا السعة الأكبر ولكن سعرها أغلى. أشوف أنه السعة الصغيرة ممتازة مع مساحات تخزينية قد توفر عليكم السعر، أو الاعتماد على مساحات تخزين محلية تشيلوا فيها صوركم وأموركم. برضو محتويات الصندوق: شاحن بقدرة 20 واط، كيبل USB Type C إلى لايتنينج، وأيضا حتلاقوا الآيباد وفي ستيكر. يلا عيشوا، في ستيكر من ابل وفي شاحن، فامورنا طيبه. لا ستيكر وشاحن يا جماعه، امور كويسه مره. بس من ناحيه السعر زي ما ذكرت بدايه الفيديو، هذا ارخص ايباد. فنسخه الواي فاي تبدا من 1549 ريال شامل القيمه المضافه، وامامكم الاسعار بمختلف العملات الاخرى. وفي النسخه اللي تدعم الشريحه والشريحه المدمجه، هذه النسخه ب 2149 ريال، وبرضه امامكم الاسعار بالعملات المختلفه. من ناحيه الايجابيات سعره بصراحه يعتبر ممتاز على الامكانيات اللي يقدمها، ويعتبر خيار مناسب للطلاب وبعض الاعمال المتوسطه. يعني حتى المدرسين بيستانسوا مع هذا الايباد. يقدم برضه اداء عالي في الاستخدام المتوسط وحتى في الالعاب، والكاميرا الأمامية قدمت نقلة في القدرات والمزايا مقارنة بالجيل السابق وعلى نفس هذه الفئة من الآيبادات. الحين الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل: التصميم زي ما هو بدون أي فرق جوهري. تمنيت لو حمل لمسات جديدة على الأقل، ما أبغى يتغير جذريا عشان ما يرفعوا السعر، بس شوية يعني حركات رايقة. الحين الميزة إنه بهالتصميم كل الإكسسوارات حقة الجيل الثامن تركب عليه 100%، ولكن يظل. وتصميم الشاشة في 2021 يعتبر بصراحة مرة متأخر، ولكن مع كذا ترى الشاشة تؤدي الغرض، وأتوقع برضو الموضوع راجع لسعر اقتصادي يقدروا يقدمون لكم إياه في هالايباد. نقطة مهمة: إذا جيتوا تشتروا الآيباد وقت ما أنا سويت هذا الفيديو، أتكلم على شهر أكتوبر من عام 21، حتلاحظوا أنه في شح كبير في توفر الأجهزة في السوق. اصبروا وأموركم طيبة، تدريجيا الكميات قاعدة تيجي. إذا أنتم مجبورين على نسخة أغلى الله يعينكم، ولكن الصبر بيجيب معاه كمية أكبر للأسواق. وبرضو لاحظوا لسه ما توفرت كميات، فللحين الآيباد بجيله الثامن ماسك سعره، بل بعض النسخ منه أغلى من الآيباد نفسه حق الجيل التاسع، والجيل التاسع أقوى. فأتوقع تضبيط الأسعار وهدوء الأسعار في الآيبادات في شهر أكتوبر وما يليه من الأشهر حيكون مع توفر نسخ أكثر من هذا الآيباد. وإذا لقيتوا خيار أنكم تشتروا من برا، شيكوا على الشراء من برا. في مواقع ما شاء الله سعودية تعامل معها زي شيب فور ليس، يقدروا يشحنوا لكم الأجهزة. في مواقع أخرى أن تقيموا اختياراتكم واحتياجاتكم، وأبد أموركم طيبة. هذا الآيباد إذا بتختاروه عشان يكون للمنصة، للتعلم عن بعد، لبعض الترفيه، لبعض الأمور اللي تتسلوا فيها، ترى خيار مرة ممتاز. إذا ما أنتم مبحرين في الآيبادات، هذا خيار مرة كويس. فلا تقعدوا تقولوا تبغوا أفضل آيباد إذا بالفعل ما حتكرفوا الآيباد بشكل كبير وهو جهاز ثانوي. فهنا نهاية الفيديو، أتمنى أني توفقت. لا تحرمونا من الإعجاب، لا تحرموني من المتابعة، والله يا رب العالمين يبارك لي ويبارك لكم. ونهاية الفيديو، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ولو للحين مترددين، روحوا شوفوا مراجعة الآيباد ميني، أقوى آيباد صغير من آبل إلى هذه اللحظة.